العروض كده المنظفات في فتح الله. نشوف بقى كده. عندنا اوكسي عامل 49، ده اللي هو 1800 كده. ده اللي هو الغسيل اليدوي. وفي اللي هو 650 وعليه 50 جرام عامل 20 جنيه. وفي بقى هنا ايه ده بايو كلينر، ده عامل كام؟ 9 جنيه ونص. ده فيه قد ايه؟ اللي هو 500 جرام كده. بايو كلينر 500 جرام ده كده عامل 9 جنيه ونص. طب تعالي كده. في طيب اللي هو 900 يدوي برضو عامل 23، الغسالات اللي هي العادية يعني. وفي برسيل الغسيل العادي برضو اللي هو العادي مش الاوتوماتيك. ده عامل كام؟ كيلو 350 جرام عامل 50 جنيه. في توفير 10 جنيه. وفي برسيل كمان هنا اللي هو 650 جرام وعليه كام؟ لا 650 بس عامل 25 ونص، يعني في توفير 5 جنيه. ده الغسيل العادي. في هنا بقى اريال اليدوي 800 جرام عامل 30 جنيه، اللي هو لافندر. واللي هو الكيلو 700 عامل 55، يبقى اللي هو 800 عامل 30 والواحد و700 عامل 55. في صابون لارج ده اللي هو بتاع الأطباق عامل كام؟ 5 كيلو عامل 51، اسمه لارج. هنا بقى الدوني عامل كام؟ الدوني 3 لتر عامل 95، واللي هو 2 لتر عامل 68. وفي الدوني المركز اللي هو اللتر و380 ده عامل 91 ونص. اللي هو ده كده 91 ونص. وفي اللي هو 880 ملي منه عامل 66. في بقى اللي هو الداوني العادي ال2 لتر عامل 68، هو ده كده. وفي اللي هو اللتر عامل 39. لكن في ده كده عامل كام؟ اللي هو اللتر و500 عامل 91 ونص. واللي هو ضد البكتيريا اللتر عامل 66 كده. وفي لتر عامل 36. في بقى اللي هو الكونفورت عامل كام؟ ده 4 في 1، سهل الكي وانتعاش وحافظ على الألوان ونعومة. 4 في 1 اللي هو العبوة كده عامل كام؟ عامل 9 ونص. ده 400 جرام كونفورت. اللي هو فينافيتا ده عامل كام؟ 47، وده عامل 69 اللي هو 2 لتر. اكسترا ده عامل كام؟ 179 اكسترا. لا 9. وفي عرض على تايد واريال. الاوكسي ده كده كام؟ 238 9 كيلو.
8 ومعاه كيلو، يعني 9 كيلو، عامل 238. ده اللي هو نسيم اللافندر. تطلع انتوا عاملين. التايد بقى كده، معلش كنت بعدي بس الناس. التايد لافندر برضو اوتوماتيك 4+1 يعني 5 كيلو، عامل 123 من بعد 139 75. 123 كده يبقى 5 كيلو، 4 مع 1 كده. هنا بقى البرسيل اوتوماتيك ال2.5، ال2 كيلو ونص عامل 88. واللي هو ال6 كيلو ولا ال5 كيلو ده ال5 كيلو عامل 149 كده اهو. 149 اللي هو ال5 كيلو، وال2.5 عامل 95. الأسماك الأهمية قسم الأسماك الأهمية. صرصار عمر انت نعدي بس الناس. هنا ده اريال اوتوماتيك 4+1 يعني 5 كيلو، عامل 159 كده. لافندر كده. هنا بقى اريال جيل اوتوماتيك لافندر ال3 و300 جرام عامل 105 كده. واللي فوق ده ال2 كيلو ونص عامل 89 من بعد 108. وده قلنا ال3 300 عامل 105 من بعد 129. اللي فوق بقى اللي هو الكبسولات ده 15 كبسولة عامل 80 جنيه كده. ماشي تعالي طب كده عشان نعدي الناس. هنا البرسيل ال5 كيلو عامل 99. ده كده وده برسيل ال2 600 عامل 99. 2 كيلو 600 عامل 99. واللي هو الكيلو اللي فوق ده لافندر عامل 44. الاسود ده برضو كده 44 اللي هو الجل البلاك. وال2.5 عامل برضو 84 اللي هو الجل البلاك. ده كده عليه عرض 25%. يبقى هنا اللي هو الطيب جل ال2.5 عامل 65 من بعد 77. دي كده بقى عروض الصابون السائل. في اللي هو وفير ال4 لتر عامل 48 كده، وال2 لتر عامل 28 ده في وفير. لكن الاوكسي اللي هو الكيلو عامل 25. وفي نوع اسمه بروكسي عامل 12.5 750 ملي. الفيبا بقى عامل كام؟ ابقى كده عشان يبان. الفيبا عامل ال2 كيلو عامل 40 جنيه، وال4 كيلو عليهم 3 يعني ال7 كيلو. العرض اللي تحت ده عامل 110 7 كيلو اللي هو الفيبا.
عرض التوفير ده 7 كيلو 110. ال3 كيلو عامل 57 من فيبا برضو. وفي بقى كده نوع اسمه فيبا اوكسي 3 كيلو عامل 82. ده كده 3 كيلو عامل 82 اسمه ايه؟ فيبا اوكسي. طيب هنا كده ده فيبا بلسم صابون سائل عامل 19 ونص 400 أصل صيانة قسم الأسماك. طب البريل بقى عامل كام؟ كده البريل عامل كام البريل؟ الاتنين ونص اللي تحت ده عامل 59 ومعاه جنرال كده كده عامل 59 2 كيلو ونص بصوا عندنا كشر معاه 15 جنرال. عندنا سمنة الأرض كشر 15 نهمية. وده كده اللي هو 600 جرام قطعتين عامل 39. في بقى الفيبا ده اسفل اللي هو الفري ده 920 ملي عامل 26 ونص. وال700 عامل 21. و620 ملي عامل 33 75. في بقى ده كده فري لغسالات الاطباق الاوتوماتيك كام 16 كبسولة عامل 84. وفي ده نوع اسمه ايه؟ لودوفيك ده كام قرص؟ ده 13 قرص عامل 55. وده ده الملح بتاع غسالات الاطباق كيلو 500 عامل كام 60. وده الاقراص. هنا دي اقراص اللي هي عرض التوفير لغسالات الاطباق ده عامل كام؟ ده 41 قرص عامل 147. يبقى ده بتاع غسالات الاطباق اللي هو 13 عامل 55 وال41 قرص عامل 147. وده الملح بتاعهم اللي هو الكيلو ونص عامل 60 جنيه. في هنا برضو ده نوع لا هو النوع بس ده كام 27 وعليه قطعتين قرصين يعني 29 قرص عامل 193. ده بلاش ده عامل كام مسحوق غسالات ده كيلو 2 يعني 3 قطع عامل 290. الواحدة كيلو. وده ب155. في تحت بقى لغسالات الاطباق اللي هو الفيبا ده الملح كيلو عامل 40. أستاذ حازم من الجراج أستاذ حازم من الجراج. في بايوكلينا مسؤول عن البروجرام مسؤول عن كشر 15. انا بقى ديتول كده اللي هو 950 مللي عامل 180. اللي هو 725 مللي عامل 133 ده اللي هو المركز. في بقى اللي هو عرض التوفير ده 2 ومعاهم 1 يعني 3 عامل 264 ده عليه 50% على العبوة التانية. وفي اللي هو 500 البخاخ ده عامل 51 500 مللي. كده
نجيب بقى الكلوركس اللتر و800 عامل 62، و900 ملي عامل 36. وفي ده كده عامل كام؟ 41، ده 2 لتر. كده. وفي اللي هو ال 950 ملي عامل 23 كده. ده برضو اللتر للابيض كلوركس ابيض ده عامل 15، اللي احنا قلناه ده كان الالوان، اللي احنا قلناه ده كان الوان، ده بقى الابيض اللتر عامل 15. لا ده مقاسة، ده لتر و200. في اللي هو اللتر وفوق بريحة الليمون عامل كام؟ 13 وربع. في اللي هو كلوريل عامل 22، اللي هو ده كده، ده 2 كيلو. اللي تحت ده أكبر 4 عامل 40، عرض توفير. دي كده عروض البامبرز، ال 44 حفاضة مقاس 4 عامل 190 من بعد 235، عرض جميل. 190 44 حفاضة مقاس 4 ومقاس 5 برضو عامل كام؟ ده 40 حفاضة مقاس 5 عامل 190. يبقى مقاس 4 اللي هو ال 44 حفاضة 190، لكن مقاس 5 40 حفاضة 190. ده بقى مقاس 6 44 حفاضة عامل 184، ده اللي هو مميز. ده مقاس 3 64 حفاضة عامل 164 من بعد 214، ده مقاس 3. خير ده كام؟ ده 58 حفاضة، ده بزيت الزيتون عامل 158. بصوا ده كده، ده 58 حفاضة اللي هو قلنا بالليل، ومعاه لوشن زيت الأطفال تقريبا يعني 174. اعذروني بقى جايبه لكم كده باستعجال، وبقرا باستعجال كمان. ده اللي هو البامبرز ده اللي هو كام؟ 56 حفاضة عامل 150 بدلا من 300، بدل من 203. انتي بصي خلي بالك بتغلطيني، ده مقاس كام؟ مقاسها 4. وفي مقاس 5. مش عارفة اعمل كام، ثواني بس عشان عمالة تغلطيني بجد يعني. طب اهو تعالوا كده، ده 36 حفاضة مقاس 7 عامل 157، ده مقاس كبير. وفي اللي هو الاكس لارج 48 عامل 150، ده كده. كده اللي هو ده عامل كام؟ 183 64 حفاضة اكس لارج. في اللي هو بي بيم 64 حفاضة مقاس 4 عامل 141.
ومقاس 5، 64 حفاضة، عامل 155. ده بقى فاين بيبي اللي هو المقاس 4، عامل اللي هو 84 حفاضة، عامل 186. مقاس 4. وفي اطفاء اقتصادي، عامل 64، ال 64 قطعة او حفاضة، عامل 143. ما دي نوع غير اللي احنا جايبينه اصلا، كل نوع ليه سعره. في هنا اللي هو البيبي جوي 58 حفاضة، مقاس 5، عامل 161. وال38 حفاضة 102، اللي هو مقاس 5. طب اللي هو البيبي جوي مقاس 3، 58 حفاضة، عامل 148 من بعد 170. وده اللي هو مقاس من 3 ل4، المقاس الوسط ده اللي هو ما بين 3 و4، ده عامل كام؟ 48 حفاضة، عامل 102. ده اللي هو بوني، نوع بوني، ده عامل كام؟ 58 حفاضة، مقاس 3، عامل 145. والمقاس الوسط 58 حفاضة، عامل 156. كده. في هنا بامبي اللي هو مقاس النوع ده كده بقى اسمه ايه؟ بامبي ده مقاس اللي هو حديث الولادة، 30 حفاضة، عامل 62 فوق كده.